السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، شوفوا انا يلاه خرجت دابا من la pharmacie وعيطت لي الوالدة مسكينه وقالت لي اجي تغداي كسكسو، وماشي اي كسكسو البنات، راه البلبوله باللحم الراس. وياه وانا من عشاق البلبوله البنات. قلت لهم انا باغا البلبوله، ما باغاش لحم الراس. ايوا دابا ان شاء الله غنمشي باذن الله وانتم معايا، نديكم معايا في الطريق، ولا لقيت كيفاش غنصور لكم هذيك القصعه ديال البلبوله. بقاو معايا البنات. البنات هنا فين ساكنة خديجة؟ انا حيت خدامه حدا الدار ديال خديجة، خديجة ام اسراء، انا هنا فين خدامه حداها. شنو باش نعملوا ليك يا مول transport؟ ساكنة هنايا في حي رميله. ايوا حنا البنات غاديين طريق السلامة ان شاء الله يا ربي. الصراحة غنمشي وراه مع هذا باش غيزيد هو نخطف انا. تحرك تحرك اصاحبي تحرك، خاصو يزيد هو نخطف انايا. ما كاينه غوفل عليا نغوفل عليك. هذا شارع المنظر العام البنات، ها BIM على اليسار ديالي، BIM ديال المنظر العام، هادي كيكونوا فيها العروض خطيرين. دابا راهم شفتو حابسين، ما كاين والو. BIM دارت لينا faillite BIM. فين اودي فين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شي accident هنايا، طوموبيله مع طاكسي مع طوموبيله اخرى، يا ربي السلام. هذا البنات هو مسجد ديال افريقيا، بنات سباسه. واش كيتعي لكم مريض؟ تعرفوا داك المثل اللي كيقول لك الزر كتعشى باللفت؟ هي انا ما كنحملش الدواء، ما كنحملش الدواء والله. وهنا البنات هيا نتوما مالي الخير، القصعه ديال البلبوله باللحم الراس، ما شهيتكم فيها يا البنات. الله يعطي المهم صحيحتها، الله يعطيها الصحة والسلامة يا ربي، ويشفيها ويعافيها يا ربي. خيركم سابق البنات، حقكم في الجنة. كلينا يا البنات، زندناها نتوما مالين الخير. البنات بعد ما مشيت للدار وتغديت وزندتها صراحة بالبوله، نتوما مالين الخير. والله الا شربنا واحد كاس تاع اتاي بالشيبه وجبدنا عليها تقرب الوقت وجيت في حالاتي هنايا. حنا كتشوفونا تاني بالتوني والخدمة والعمل، الله يسر الامور. وتبارك الله صلى على النبي، جينا مع الشتيوه كتصب. انا نقلب البنات ونوريكم تبارك الله الارض كلها نشف فزقات تبارك الله وصل على النبي. même pas دخلت انايا مع 4:30 بحال هكاك، تبارك الله بدات كتصب. الله يعطينا على قد النفع يا ربي. وهذا ما كان البنات. الله يا ربي الله، والله العظيم بقيت ناكل الله يستر، ما بقيتش قادرة نتنفس. وليت نقول لهم شهيق زفير شهيق زفير. الله ينفع يا ربي، والله يعطي المهم صحيحته يا ربي، ويحفظها ويشفاها يا ربي. واختي حتى هي الله يسهل.